السلام عليكم. Alors فهاد la partie ان شاء الله ديال VRD. Donc غادي نشوفوا comment calculer les diamètres des canalisations. Donc قبل ما نشوفوا هاد la partie هادي غنحاولوا نديروا واحد petit rappel sur les parties اللي كنا شفنا في الاول. Donc اول حاجه كنا شفنا شنو هو لو بيت من l'assainissement. ثاني حاجه شفنا لي تيب ديال لي زو اللي عندنا لي زو يوزي مع لي زو بليفيا. قلنا لي زو يوزي تنقسموا على جوج ديال الانواع فيهم لي زو دو فان اي لي زو ميناجير. باش نقولوا لي زو دو فان اوتوماتيكمون هما لي زو ديال لي تواليت، لي زو ميناجير هما لي زو اللي تيجونا من لي دوش باغ اكزومبل او بيان لي كويزين. ابخي شفنا لي ديفيرون تيب ديال لي سيستيم. دونك فاش نقولوا سيستيم دونك عندنا سوا ان سيستيم تيكون عندنا سيباراتيف ou bien تيكون عندنا سيستيم unitaire. هاد لي سيستيم هادو دابا تنهضروا على ليكستيريور دو باتيمون، هنا هاد ليغو بيبليك، هنا هذاك الصرف الصحي اللي تيكون عندنا على ليكستيريور. فاش يكون عندنا unitaire دونك هنايا لو يوزي مع لو دو بلوي تيتجمعوا لنا في ان سول ليغو ولا اون سول كاناليزاسيون à l'extérieur du bâtiment. يعني تيكون عندنا قادوس واحد à l'extérieur du bâtiment تيتجمع فيه هذاك لو دو بلوي مع لو usé. فاش نقولوا سيستيم سيباراتيف هنا تيكونوا عندنا دو كاناليزاسيون. يعني الفرق ما بين سيستيم يونيتير وسيستيم سيباراتيف، سيستيم سيباراتيف فيه دو كاناليزاسيون على الاكستيريور، يعني كاينين جوج ديال القوات، كاين القادوس ديال لو دو بلوي وكاين القادوس ديال لو يوزي هنا على الاكستيريور، يعني اللي تيكون عندنا في الشارع. وبالنسبه لليونيتير تيكونوا تيتجمعوا عندنا في اون سول كاناليزاسيون. ابخي شفنا لي ريزو ديفاكياسيون انتيريور، كنا هضرنا على شنو هو السيفون، كنا شفنا لي كوليكتور دي زاباراي، كنا شفنا لي كاناليزاسيون ولا بيان لي كولون دو شوت، شفنا لو ديسوندو بليفيا. دونك بالنسبه للكاناليزاسيون اوريزونتال هما اللي تيربطونا ما بين لي زاباراي و هذيك الكاناليزاسيون دو شوت. بالنسبه للكاناليزاسيون دو شوت قلنا يمكن يكون عندنا وحده او اللي يكونوا عندنا جوج في هذيك الباتيمون ديالنا، يعني تكون عندنا واحد الكاناليزاسيون واحد الكاناليزاسيون هنا لي كولون دو شوت تيكونوا عندنا فيرتيكال، يعني تيكونوا عندنا عموديين. بالنسبه لهاد لي كاناليزاسيون دي شوت هادو يمكن انه يكونوا عندنا واحد او لا جوج. واحد في الحاله فاش يكون عندنا تيتجمعوا عندنا، يعني تنجمعوا هذاك لو ميناجير مع لو دوفان في قادوس واحد وتدار ليفاكياسيون ديالو، او لا تنديروا قادوس ديال لو دوفان وتنديروا قادوس ديال لو ميناجير. سي بون. ابخي بالنسبه لو بليفيال ديال لو بليفيال راه امبوسيبل باش اننا نجمعوه مع لو ايزي. ابخي شفنا لي سيستيم دي فاكيا او بيان لي سيستيم ديال لي ليفاكياسيون. هادو سي ليفاكياسيون توجور ليفاكياسيون. شفنا لي روغار دو فيزيت، شفنا لي تيب دي فونتيلاسيون. دونك هضرنا على لي فونتيلاسيون بريمير وهضرنا على فونتيلاسيون سيكوندير. دونك كنا هضرنا على الفونتيلاسيون بريمير يعني السيستيم ديال التهويه اللي تيكون عندنا في هذاك لو سيستيم ديالنا. دونك سيستيم فونتيلاسيون بريمير هو فاش يكون عندنا ديك الفونتيلاسيون تتمشي حتى الفوق ديال لو طواتور، يعني تكون لاصقه مع هذاك الكاناليزاسيون دو شوت. بالنسبه للفونتيلاسيون سيكوندير بور شاك اباراي او بيان بور جروب دي زاباراي، هنا تنديروا هذاك السيستيم ديال الفونتيلاسيون بوحدو. سي بون. بالنسبه وشفنا لي روغارد فيزيت. شنو هو روغارد فيزيت؟ الدور ديال الروغارد فيزيت فين تيكون عندنا هذاك الروغارد فيزيت. دونك قلنا الدور ديال الروغارد فيزيت اللي تيكون عندنا على الاكستيريور من طبيعه الحال دو باتيمون. هنا الدور ديالو هو انه تيلعب لنا الدور ديال التهويه في هذاك الصرف اللي تيكون عندنا على الاكستيريور، يعني هذاك ليغو بيبليك تيلعب الدور ديال التهويه. ثاني حاجه هو انه الا بينا نقيو باغ اكزومبل هذاك القادوس اللي عندنا على برا، الا كنا باغ اكزومبل ابخي فاش تيكون عندنا مثلا بينا نديروا واحد شونجمون دو ديريكسيون، يعني كنا غاديين باغ اكزومبل بينا نشونجيو باغ اكزومبل هذاك القادوس يعني بيدور مثلا واحد الجهه، دونك غادي خصنا ضروري نحطوا واحد لو روغارد فيزيت. ولا الا كانت عندنا لا بونط باغ اكزومبل كان عندنا واحد البلاصه مثلا طالعه واحد شويه ولات عندنا باغ اكزومبل هابطه، دونك هنا غادي خصنا ضروري ان روغارد دو فيزيت ولا لاكس. هادشي اللي كاين. دابا غادي نشوفوا كومون كالكولي لي دياميتر دي كاناليزاسيون. شنو هو شنو هي الحاجه اللي تنبازيو عليها باش نكالكوليو هذاك لو دياميتر
ديال هذاك الكاناليزاسيون ولا ديال هذاك القادوس اللي غادي دير لينا سوا لو كان لي كولون دو شوت اولا دوك لي كوليكتور اوريزونتال ولا لي كوليكتور دي زاباراي اولا دوك لي كوليكتور اللي تيكون عندنا برينسيبال. دونك هنا اول حاجه الدور ديال باش نديروا ليتيود ديال هاد الكاناليزاسيون هادي ولا علاش اننا تنعطيوها واحد الديامتر هو انه باش دار عندنا ديك ليفاكياسيون ديال هذاك لو اللي تيكون عندنا يوزي بلا ما يوقع عندنا حتى شي مشكل وسط هذيك الباتيمون. يعني خاصنا ضروري حنا فاش نديروا ليتيود يعني فاش نقولوا هذاك لو ديامتر ديال هذاك القادوس راه فيه باغ اكزومبل 100 ملم او لا فيه 120 ملم او لا فيه 80 ملم، هذيك الديمونسيون ولا دوك لي ديامتر اللي حنا عطيناه غادي خصنا ضروري يكون واحد لو ديامتر اللي غادي يستجب لهذوك المعايير باغ اكزومبل هذاك لو يعني هذاك لو اللي تستعمل خاصو يتيفاكيا يعني بلا ما يوقع عندنا باغ اكزومبل شي مشكل وسط هذيك لو باتيمون. ثاني حاجه تنشوفوا عاوتاني لو تيب او لو تيب ديال هذاك الماتيريو ديال هذاك الكاناليزاسيون. يعني شنو هو لو تيب ديال هذاك الكاناليزاسيون باش غادي نخدموا يعني لا كاليتي ديالو. تنشوفوا عاوتاني لا بونت. دونك هذيك لا بونت يعني هذاك القادوس خص تكون عنده واحد لا بونت ضروري يعني ما خصوش يكون واحد محطوط بواحد الطريقه اللي تكون افقيه بزاف. دونك يعني خاص تكون عنده ضروري واحد لا بونت يعني خاصو يكون طالع من جهه سميتو من جهه لاباراي وخاص يهبط عندنا من جهه البلاصه باش نديروا البرونشمون ديالو باغ اكزومبل بالنسبه للكاناليزاسيون ديال الكاناليزاسيون دو شيت. هنا نعطيكم واحد ليكزومبل هنايا هنا باغ اكزومبل غادي ناخذوا هذا ليكزومبل هذا فوالا هذه سيت اون كاناليزاسيون اوريزونتال باغ اكزومبل. دونك غادي خصنا ضروري نمشيو بواحد لابونت يعني خاص تمشي عندنا بواحد لابونت يعني تيتم غادي عندنا هاد القادوس هذا اللي عندنا تيتم غادي وتيهبط يعني تيتم غادي وتيهبط عندنا هاكا يعني ما تيكونش بواحد الطريقه اللي تتكون. دونك هنا باغ اكزومبل ممكن مثلا تكون عندي 3% باغ اكزومبل من هذيك لابونت سيتادير كل 1 متر خصو يهبط عندي بواحد 3 سنتيمتر. الا كانت عندي مثلا 3 متر ما بين هنا باغ اكزومبل وهنايا ما بين هنا وهنا باغ اكزومبل. دونك الا كان عندي مثلا 3 متر هنايا دونك غادي نقول 3 دونك يعني كل متر فيه 3 سنتيمتر على 3. دونك خص يكون الفرق ما بين هنا ما بين هاد البلاصه هادي وهاد البلاصه هادي خص يكون عندي 9 سنتيمتر. يعني هاد البلاصه هادي خص تكون هابطه على هنايا ب 9 ديال السنتيمتر. هنا باغ اكزومبل اولا هنا في هاد لابارتي اخرى هنا باغ اكزومبل الا كنا خدينا توجور مثلا 3% ou bien 1% هنا دونك لا بونت تتكون عندي من 1 حتى 3%. هنا باغ اكزومبل تنكون بحال مثلا هاد لابارتي هادي توجور تتكون عاليه على هاد البلاصه هادي سي بون. يعني من طبيعه الحال بهذا السطح اللي عندنا هنايا دونك هذا هو باغ اكزومبل هذاك لاضال اللي عندي. دونك غادي ناخذ باغ اكزومبل واحد غادي يكون هنا طالع بواحد 9 سنتيمتر وهنا غادي يكون باغ اكزومبل محطوط على هذيك العضله او لا العكس سي بون. دونك هذه هي لابونت باش دونك توجور خص تكون عندي ضروري هذيك لابونت باش تكون عندي واحد ليفاكياسيون ديال لو. يعني باغ اكزومبل خصني مثلا نحلم هنا في لاغوبو هنايا دونك تيمشي عندي بواحد السهوله يعني ما تيكونش عندي باغ اكزومبل ما تيبقاش عندي الماء في هاد الكاناليزاسيون هذه. يعني هاد لابونت هذه تعاون ان هذاك لو ايفاكيا بواحد الطريقه اللي تكون سريعه. دونك هنايا كنا شفنا دونك قلنا هضرنا على لا بونت. دونك هنا ايتيود دي ديامتر ديال لي سيفون. دونك خص يكون هنا نشوفوا هنا لي ديامتر ديال لي سيفون. طبيعه الحال الديامتر ديال السيفون هنا تيكون مرتبط بهذيك لاباراي لو ديامتر ديالها. هنا ايتيود دي توي دو شوت هذوك لي كاناليزاسيون اللي تيكونوا عندنا فيرتيكال خاص تكون عندنا دوك لي كولون فيرتيكال مع الفونتيلاسيون ديالهم. بطبيعه الحال خاص تكون هذيك الفونتيلاسيون. قلنا هذيك الفونتيلاسيون حتى هي راه لها واحد الدور ما ان ما تتخليش هذاك لو يبقى عندنا في هذوك لي كاناليزاسيون. يعني ما يمكنش مثلا هذيك لي كاناليزاسيون انهم يتبوشوا. وبالنسبه للكوليكتور برينسيبال حتى هو غادي خصنا ضروري تكون عنده واحد لابونت من 1 حتى 3%. ابخي تنشوفوا هنا لي ديامتر
10 siphons des appareils. Donc هنا بالنسبة لي diamètre ديال لي siphons ديال لي appareils راه كل appareil تيكون عندها le diamètre ديال السيفون ديالها. يعني كل appareil تيكون مرتبطة بلو diamètre ديال السيفون ديالها وتيكون فيها واحد دوبي يعني نسبة التدفق اللي غادي تكون عندي في هذيك لاباراي. هنا باغ اكزومبل فوالا دونك هنايا عندي هنا كيلك اكزومبل. هنا عندي باغ اكزومبل البينوار لو ديامتر انتيريور ديال هذاك السيفون ديالها يعني هذاك السيفون اللي تيكون عندي في لاباراي ديال البينوار غادي تكون فيه 40 ملم. هنا لو دوبي ديالو يعني نسبة التدفق ديالو دقيقة اللتر با مينوت يعني شحال من لتر يمكن مثلا 3 مثلا في الدقيقة يعني يمكن مثلا تكون عندي 90 لتر في الدقيقة. هنا الا رديناه لا سميتو السكوند هنا لو دوبي هنا لتر بار سكوند هنا لتر بار مينوت. هنا باغ اكزومبل الدوش عندي باغ اكزومبل هنا لو ديامتر ديالو هنايا فيه 40 ملم. هنا باغ اكزومبل ديال لو تواليت هو اللي كبير فيه 80 ملم. هنا نسبة التدفق ديالو حتى هو عندي هنا 90 انسو دو سويت. دونك هنايا تيخصنا ضروري توجور كل اباري يعرفوا لو ديامتر ديال هذاك لو ديامتر ديال هذاك السيفون ديالها وهذاك لو دوبي دو باز دو شاك اباري يعني شاك اباري تيكون عندها واحد لو دوبي دو باز هادو تيكونوا توجور معطيين. سي بون. هنا باغ اكزومبل الى رجعنا مثلا لهاد الديسان هذا فوالا دونك هاد لو سيفون هذا اللي تيكون عندي باغ اكزومبل هنايا هاد لو سيفون هذا باغ اكزومبل اللي عندي هنا مثلا ديال هاد لو بينوار باغ اكزومبل هذا هو لو سيفون باغ اكزومبل هذا هو لو سيفون اللي تيكون هنا خارج من هاد لاباراي هادي فوالا تيكون عندي هنا باغ اكزومبل هذا فيه 40 ملم. دونك هذا فيه 40 ملم في لو ديامتر ديالو يعني هاد لا كاناليزاسيون هادي اللي غادي تكون هنا راه غادي ياخذ نفس لو ديامتر ديال هاد لو سيفون هذا نفس الشيء بالنسبه لهذا غادي ياخذ نفس لو ديامتر ديال هاد لو سيفون اللي كاين عندي تحت هاد من هاد لافابون انسو دو سويت. دونك هنا pour calculer هاد لو ديامتر ديال لي كاناليزاسيون اول حاجه هو اننا تنعرفوا بعدا لو دوبي دو باز دو شاك اباراي. باغ اكزومبل الا عندي مثلا غادي نرجعوا لهاد ليكزومبل هذا شحال من اباراي عندي هنايا عندي 1 2 3 دونك عندي هنا واحد لافابو عندي واحد البيدي وعندي واحد بينوار وعندي تواليت باغ اكزومبل عندي هادو. دونك باش نعرف انا كل واحد لو دوبي دو باز ديالو دونك عندي هنايا غنشوف بينوار باغ اكزومبل لو دوبي دو باز ديالو هو 90 هذاك الدوش ولا لافابو عندي فيه 45 باغ اكزومبل هذاك لو بيدي عندي فيه باغ اكزومبل 30 وهذاك لو تواليت باغ اكزومبل عندي فيه هاد 80 او 90. دونك هنا تنجمعوا هاد لي دوبي دو باز هادو وتنشوفوا الطوطال شحال غادي يعطينا في الطوطال ديال هادوك لي دوبي دو باز. عندي باغ اكزومبل هنايا باغ اكزومبل في هذاك ليكزومبل اللي درنا دابا دونك عندي باغ اكزومبل لافابو عندي باغ اكزومبل 45 بلس عندي ان بيدي باغ اكزومبل عندي هنا سي 30 دونك عندي 30 باغ اكزومبل بلس دونك لافابو ديجا دونك هنا لافابو بينوار دونك بينوار ديجا بيدي درناه بلس تواليت فيه توا بلس 90 ديال تواليت. دونك في الطوطال هنا عطاني 255 لتر باغ مينوت ديال كاع هاد لي زاباراي اللي عندي هنايا. دونك عندي 1 2 3 4 الا زدنا باغ اكزومبل هادو اللي عندي عاوتاني هنايا دونك عندي باغ اكزومبل ديال باغ اكزومبل واحد ليفيي باغ اكزومبل نشوفوا عندنا ايفيي باغ اكزومبل فوالا ليفيي باغ اكزومبل عندنا الدوش. دونك هنا تنجمعوا هاد الطوطال اللي عندي هنايا باغ اكزومبل نشوف شحال عطانا في هاد لو دوبي دو باز دو شاك اباراي. دونك هنا اول عمليه تنديرو هو اننا تنجمعوا ولا تناخذوا تنجمعوا هاد لي دوبي ديال هذا زائد دوبي ديال هذا زائد ديال هذا زائد ديال هذا زائد ديال هذا اللي عندي هنا زائد ديال هذا زائد ديال هذا. دونك هنا تيكون عندي هنا لي فيديو باز بعدا ديال هاد لي زاباراي اللي عندي هنايا سواء يكون عندي 6 ديال لي زاباراي او لا 8 او لا 10 او لا. دونك اول حاجه
خصكم تعرفوا هو اننا تنجمعوا هذوك لي دوبي د باز، يعني نسبه التدفق ديال كل اباراي، شحال يمكن انها ايفاكيو ديال لو اوزي، هذاك الماء المستعمل شحال يمكن مثلا نسبه التدفق ديالو، شحال يمكن مثلا تخوي لينا في الدقيقه او لا في الثانيه من هذاك الماء اللي تستعمل. دونك فاش نخويو باغ اكزومبل الماء في هذاك لافابو ديالنا، شحال يمكن هذاك لافابو يخوي ديال الماء، واش يمكن مثلا يخوي 30 لتر في الدقيقه، او لا انه يخوي 20 لتر في الدقيقه، او لا 45 او لا 90. هذا هو لو دوبي د باز. سي بون، دونك غادي نكتفيو بهذا الشيء هذا. في الفيديو بروشين ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نديروا نحسبوا هذاك لي كاناليزاسيون، نشوفوا هذوك اللي نبداو بلي كاناليزاسيون اللي تيكون عندنا اوريزونتال، ابري غادي نشوفوا لي كانال لي كولون دو شوت انسي دو سويت.